ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة أولى جذع مشترك علوم في سلسلة الدروس المسجلة الخاصة بمادة علوم الطبيعة والحياة، الخاصة بالمجال التعلمي الأول استعمال المادة وتحويل الطاقة، والوحدة التعلمية الأولى استعمال المادة وتحديد مصدرها، ومباشرة مع الدرس الأول آليات النمو والتجديد الخلوي عند الكائن الحي. هذا الدرس الذي يشمل 9 نشاطات، ومباشرة مع النشاط الأول المتمثل في مظاهر النمو عند الكائنات الحية. أيضا ينقسم إلى قسمين: مظاهر النمو عند الحيوان ومظاهر النمو عند النبات. طبعا هناك ملاحظة، أنا سأستغل الوثائق المتواجدة في الكتاب المدرسي، يعني الوثائق تكون متوفرة عندكم في المنزل. وهنا رايحة نفتح قوس إنه معظم الوثائق اللي كانت هنا في مظاهر النمو والدرس اللي بعده يعني تم حذفها مؤقتا بسبب الجائحة وبسبب تقليص الحجم الزمني الخاص بدروس مادة العلوم الطبيعة والحياة، وهذا لا يمنع أن نستغلها في تعلم أو اكتساب مهارات أخرى كالتحليل مثلا، أو التفسير، أو كيفية كتاب نص علمي، كيفية رسم منحنى بياني، كيفية يعني استغلال الوثائق. فمن المفروض التلميذ في سنة أولى ثانوي يحاول أنه يكتسب هذه المهارات الخاصة باستغلال الوثائق. فمباشرة نبدأ بالوثيقة الأولى. هنا وش رانا نشوفه في منحنى بياني. هنا لما يقول لك حلل المنحنى راح نعطيكم فقط طريقة التحليل بسرعة، يعني بأسلوب جد سريع. دائما التحليل هو يشمل نقطتين أساسيتين. النقطة الأولى هي التعريف بالوثيقة، يعني تمثل الوثيقة ماذا؟ انت دركا رايح تحلل، يعني تحلل، ما راحش تمد تفسير، ما راحش تمد استنتاج، ما راحش تبرر إلى آخره. إذا التحليل التعريف بالوثيقة. تمثل الوثيقة منحنى بياني، تمثل الوثيقة صورة بالمجهر الإلكتروني، تمثل الوثيقة رسم تخطيطي، تمثل الوثيقة جدول مقارن إلى آخره. حيث نلاحظ إذا هنا أول حاجة تمثل الوثيقة ماذا؟ رانا نشوف في منحنى بياني راح نقول له منحنى بياني يوضح ماذا؟ أكيد راح تكون تغيرات ماذا؟ إلى أعطالك هنا العنوان راح تقول له تغيرات الطول بدلالة العمر عند الإنسان. في بعض الحالات ما يعطيكش العنوان، إذا أنت راح تشوف تغيرات في محور التراتيب بدلالة العمر بالسنوات، يعني اللي يكون بدلالة يكون في الأسفل، يكون محور في محور الفواصل. إذا هنا تمثل الوثيقة منحنى بياني يوضح تغيرات القامة أو الطول، وتذكر الوحدة بالسنتيمتر بدلالة العمر بالسنوات، وتذكر الوحدة يعني السنوات. حيث نسجل تعاود ترجع للسطر. هنا واش تدير في التحليل؟ إذا كان عندك منحنى تحاول أنك تقسم المنحنى حسب التغيرات، يعني كاين مجال معين يزداد فيه المتغير، كاين مجال ممكن يتناقص، كاين مجال ممكن يبقى ثابت، وهكذا. يعني تقسم المنحنى. كما هنا المنحنى هذا يمكن تقسيمه إلى حوالي مرحلتين: مرحلة رانا نشوف فيها تزايد سريع، ومرحلة يعني نقدر نقولوا ثبات. إذا نديروا المجال يعني عارضتين من 2 سنوات إلى حوالي 15 سنة. نلاحظ زيادة في القامة ولا في الطول بدلالة العمر، رانا نشوفوا في زيادة، إذا نقولوا زيادة القامة بدلالة العمر. هنا انطلاقا من 14 سنة نلاحظ ثبات، أو 15 سنة نلاحظ ثبات الطول مهما زاد العمر. هذا هو التحليل، يعني بأبسط صورة. لو كان تشوف تناقص راح تقول تناقص وتمد المجال الزمني وين تناقص هذا المتغير. إذا طلب منك الاستنتاج، يعني ماذا تستنتج؟ بطبيعة الحال من مظاهر النمو عند الحيوان زيادة في الطول، زيادة في القامة. بنفس الطريقة يحلل المنحنى الثاني الخاص بالوزن. إذا هنا يقول لك حلل المنحنى وماذا تستنتج؟ راح تقول له يمثل المنحنى تغيرات الوزن بدلالة العمر عند الإنسان. حيث نسجل تعاود ترجع للسطر. راح تشوف هنا حوالي، هنا نقدر نقسمه تقريبا إلى 3 تغيرات. كما رانا نشوف هنا تزايد متوسط للوزن من 2 إلى 12 سنة، بينما من 12 سنة إلى 14 سنة تزايد سريع في الوزن،
هنا انطلاقا من 14 سنة تقدروا تقولوا تزايد بطيء جدا. حقيقة الوزن يعني لا يثبت، إذا هنا راح نقولوا تزايد بطيء جدا في الوزن. فعموما أن الوزن يتزايد بدلالة العمر. إذا لما يقول لك ماذا تستنتج، راح تقول له نستنتج أنه من مظاهر النمو عند الحيوان زيادة في ماذا؟ الوزن. هنا أيضا بنفس الطريقة يوجد تحليل من نوع آخر، اللي هو مقارنة صورة إشعاعية ليد طفل، هنا يد طفل ويد بالغ، توضح يعني تموضع العظام وتموضع الغضروف. طبعا هو يقول لك عند الطفل معظم العظام الطويلة تحتوي على نسيج غضروفي يسمح بنمو العظام. يعني أصل العظام كانت نسيج غضروفي، يعني الكتلة الغضروفية عند الطفل لما يكون صغير تكون أكبر، وكل ما يكبر الإنسان تتحول الكتلة الغضروفية إلى كتلة عظمية. إذا العظم يتكون من بروتين العظمين وفوسفات الكالسيوم، هذه مفروغ منها. وهنا وش قال لك؟ المناطق الكثيفة تظهر بالأبيض على الصورة عبارة عن ماذا؟ عن غضروف. كما رانا نشوفوا لما يقول لك قارن، أول ملاحظة تظهر هي الفرق في طول سلميات الأصابع. كما رانا نشوفوا هي حجم اليد عموما، وسلميات الأصابع هذم هما السلميات كما رانا نشوفوا. إذا طول سلميات الأصابع تكون أكبر منها عند البالغ. إذا هنا قال لنا قارنوا. أيضا لاحظوا ملاحظة أخرى، أنه هنا في يد الطفل ما كانش فراغات كما رانا نشوفوا. هنا ثاني العظام تكون متراصة، بينما يد البالغ عفوا، بينما يد الطفل شوفوا كيفاش كاين فراغات هنا. هذيك الفراغات تدل على وجود الغضروف، يعني كاينه كتلة غضروفية لم تتحول إلى عظم. إذا هنا كاين تغيرات بين يد الطفل ويد البالغ. لما يقول لك قارن، نقول له أول نقطة سلميات الأصابع عند البالغ أطول من سلميات الأصابع عند الطفل. أيضا العظام عند البالغ تكون متراصة، وخاصة في منطقة الرسغ اللي هي هذه. هنا العظام نشوفوا فيها متراصة أكثر منها في يد الطفل. تكون متراصة عند منطقة الرسغ وفي مناطق التمفصل. شوفوا هنا متراصة عند يد البالغ، بينما هنا غير متراصة عند الطفل. كثافة المادة الغضروفية، نقول أيضا كثافة المادة الغضروفية يعني الكتلة الغضروفية كاملة على مستوى يد الطفل، وقلتها على مستوى عظام البالغ. بينما يعني بالعكس نقول كثافة المادة العظمية على مستوى عظام يد البالغ، وقلتها عند يد الطفل. إذا ماذا نستنتج؟ أنه يتم النمو على مستوى نسيج متخصص، وهو النسيج الغضروفي عند الحيوان. ننتقل الآن وبسرعة إلى مظاهر النمو عند النبات. هنا قدم لك أيضا منحنى بياني يوضح قياسات الوزن الجاف لنبات الطماطم مستنبت في وسط معدني مقدرة بالغرام. إذا هنا تقدير التغيرات التي تطرأ على النباتات أثناء نموها. هنا كما رانا نشوفوا أيضا منحنى بياني يوضح تغيرات الوزن الجاف بالغرام بدلالة عدد الأيام. كما رانا نشوفوا أيضا يوجد تزايد سريع. أيضا من مظاهر النمو عند النبات تزايد في الوزن. هنا إذا طلب منك التحليل طبعا من اليوم الأول إلى يوم 28 يعني لا يوجد أي تغير. انطلاقا من يوم 38، انطلاقا من يوم 38 نلاحظ تزايد سريع في الوزن الجاف لنبات الطماطم. إذا طلب منك الاستنتاج نقول من مظاهر النمو عند النبات زيادة في الوزن. هنا الوثيقة 5 وثيقة أيضا مغايرة. يعني هنا يعني تم تقديم جدول يوضح تغيرات الطول. قبيله قلنا الوزن، درك راح نشوفوا الطول، يعني هل يوجد تغيرات لطول النبات دلالة يعني كمظهر من مظاهر النمو. هنا تم تقديم هذا الجدول الذي يوضح تغيرات الطول بدلالة الأشهر، وطلب منك رسم المنحنى. طبعا لما يقول لك مثل معطيات الجدول في منحنى بياني راح تركز في التغيرات دائما الزمن أو بهذا الشكل. يعني لما نرسم منحنى بياني تابعوا معايا هنا ترسم الطول
بدلالة الأشهر. دائما الزمن هو اللي يكون لتحت، ومن بعد تبدا تقسم في المنحنى تاعك. طبعا كيفاش تختار نتايا سلم الرسم؟ هنا رايحين نديرو عندنا حوالي 5 أشهر. شوفوا هنا عندنا حوالي 5 أشهر: مارس، أفريل، ماي، جوان، جويليا. هنا رايحين نديرو كل 1 سنتيمتر بشهر هنايا، كل 1 سنتيمتر بشهر. بينما في الطول هنا عندنا 0.1 ثم يتزايد بهذا التزايد 0.5، 1.5، 2، 2.5. نختار أنا في سلم الرسم يكون عدد مناسب. مثلا هنا 0.5 نقدر نمثلها 0.5 بواحد سنتيمتر ويتضاعف ولا يتزايد ب0.5. نمثل التغيرات. هنا لما ترسموا المنحنى دائما الزمن يكون لتحت، اللي يقول لك بدلالة. طبعا هو يقول لك مثل منحنى بياني يوضح تغيرات الطول بدلالة. لما يقول لك بدلالة هذاك هو اللي تحطه في محور الفواصل. وهنا قسمت كل 1 سنتيمتر بواحد، يعني كل 1 شهر بواحد سنتيمتر. وهنا الطول بالمتر 0.5. طبعا الطول هنا نعم بالمتر 0.5، 1، 1.5، 2، 2.5. هذه القيم المكتوبة هي القيم يعني اللي رايحة نمثلها. لما يجيك المنحنى راح ترسموا المنحنى بهذا الشكل. هذا هو المنحنى تاع هذه الوثيقة، تاع الوثيقة 5. إذا أيضا لما يقول لك حلل بنفس الطريقة نلاحظ ثاني تقدروا تقسمون المنحنى في شهري مارس وأفريل. زيادة طفيفة في الطول، يعني زيادة طفيفة في الطول. ولما نقسموا هنا المنحنى شوفوا هنا بين أفريل وماي كانت زيادة جد سريعة، يعني تقدروا تذكروا الطول هنا حتى إلى أن يصل إلى 1.5. وهنا انطلاقا من شهر ماي نلاحظ زيادة متوسطة. فعلى العموم أنه النبات يزداد في الطول بزيادة الزمن. هنا أيضا كيقول لك تمت قياسات معينة مثل هذه الوثيقة، تمت قياسات للطول ولا للوزن. أكيد نحتاج تركيب تجريبي، فهذه الوثيقة توضح تركيب تجريبي لقياس النمو الطولي عند النبات. هنا نبات مربوط ببكرة، البكرة هذه عندها خاصية الدوران مربوطة بثقل. هذا الثقل فيه إبرة التسجيل هي اللي راح تسجل على اسطوانة. هذه الاسطوانة تقعد تدور بحيث أنه كل ما يسرى تغيير على مستوى الطول رايحة البكرة هذه الوزن هذا يهبط ولا يطلع، يعني تغيير راح يرسم لنا إبرة التسجيل ترسم لنا هذا المنحنى. هذا فقط تركيب تجريبي يوضح كيفية يعني كيف تم قياس الطول. أيضا هنا توجد هذه الوثيقة 7 توضح إنتاج بذرة الفول، توضح تغيرات إنتاج بذرة الفول ممثلة في 3 صور: ألف، باء، جيم. كما رانا نشوفوا هنا يعني تعتبر مراحل الإنتاج. إلا قال لك حلل، طبعا هنا أيضا ها هو تحليل، ولكن تحليل بشكل صور. يعني كما رانا نشوفوا التحليل راهو يتغير، يعني كل مرة ممكن يعطيك وثيقة ويقول لك حلل. إذا هنا لما تحلل تقول له توضح الوثيقة مراحل إنتاج بذرة الفول، حيث نلاحظ ثاني تعاود ترجع للسطر تقول له الشكل ألف. نلاحظ انتفاخ البذرة، ها هو راهي شكلها يبان انه كبير. اذا انتفاخ البذرة وظهور الرشيم هذا راجع لامتصاصها للماء. هنا رانا في المرحلة الأولى من الإنتاج. ثم في الشكل با واش نقولوا هنا تبدأ البذرة تنكمش قليلا في حين تحول الرشيم إلى راهو إلى جذير. تحول الرشيم إلى جذير. طبعا هذا الجذير يكون بداية الجذر، نقول جذير. وتطاول السويقة هذه اللي راح تمد لنا ساق. في شكل جيم نلاحظ تطاول الجذير وتطاول السويقة. إذا هذا هو التحليل. لما يقول لك ماذا تستنتج نقول له من مظاهر النمو عند النبات، يعني هنا راهو يخص البذرة، نقول له بروز الرشيم وتطور بروز وتطور الرشيم والسويقة. بروز وتطور الرشيم والسويقة. كان هذا ملخص للدرس الأول فيما يخص مظاهر النمو عند الكائنات الحية. إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.